البلاصة هادي. بلاتي تسالي السيدة وفكروني في هادشي. السلام. سلام. مرحبا بك اختي. بخير. انا بغيت غير نقول لك دابا المشكلة ان اختي كتسمع زعما كتسمع لك في ال live وما عرفتش واش نقدر نعاود ولا لا. وهي المشكل كيتعلق بها. المشكل كيتعلق بها، بدلي. كيتعلق بيا mais كيتعلق بها en même temps. كتكارهو؟ Non. طيرتي لها راجلها؟ Non، هو راجلها. كيتحرش كيتسلقط بيا. بك. هادشي كيوقع، هادشي جاري بيه. وهي ما فراسهاش. هيا قولها لها دابا نيت. السلام. Non، هي كتسمع اللايفات فاش كيسالي ال live، ماشي صافي. دابا. شوفي، انا عندي لك واحد الراي، هي غتسمع شكات فيك. الو، واش انت طلعتي مع مايا؟ شوفي اش غديري. زعما ما تقدرش تعرف من الصوت. خاصها تعرف. انا ما بغيتهاش تعرف حيت مشكل كبير. خاصها تعرف، خاصها تعرف، حيت الخواتات راه ماشي الصحابات، راه اختك هذيك. Oui، اقرب اخت ليا. إيه، خاصها تعرف. انتي خوي قلبك. انا كنقول انا ما قادراش. ايوا سيري تخراي، خلي اختك تبقى مع قواد حقير كيدور لها كي باغي يشرك الخواتات، وانتي مسؤولة، انتي المسؤولة رقم واحد انك سكتي، حيت خاصك تضربي ليه الطر واللي ليها تخرج اش ما بغات تخرج. ما كنخليو هو من la famille ديالنا. داكشي علاش هذا c'est un prédateur، هذا واحد الانسان مريض dangereux، ياك؟ خاصو يتفرش، لان ما تشديش ليه تي غيدوز لشي اختك صغيرة اخرى، ما غتشد ليه اختك صغيرة يقدر يدوز لامك. Oui parce que هادشي بدا من الصغر. على شحال من عام اختك مجوجه؟ سنين. Oui. ومن زمان هو كيتلوع لك. هي مزوجه 14 دابا تزواج، ومن هذه 14 عام هو كيدور بك. في الصغر كان بزاف، mais après دابا باش تفهمي، انا جيت سكنت في المدينة فين ساكنة هي. علاش؟ حيتاش على حساب المدرسة وداكشي، فهمتي. ما لقيتي حتى شي مدينة اخرى تمشي ليها؟ بانت لك غير المدينة اللي فيها القوة برا المغرب. وكاينه غير ديك المدينة برا المغرب، ما لقيتي حتى شي دوار اخر تمشي تخشي فيه بعيدا عنها وعنه؟ حيتاش هي ما عارفه والو، donc الوالدين وداكشي باغيني نكون حداها. ولكن الواقع ان راجلها متحرش. واش انا ندي على هضره الوالدين سيري عند اختك وراجلها متحرش وانت ما قداش تدوي؟ Oui، انا كنت لمحت ليها. سمعي لي نقول جوج كلمات، طحتي معاه بلا كذوب، دابا حتى حد ما غيعرف. Non، impossible نعرف نقولها شي حاجة، ندير شي حاجة بحال هادي، ما يمكنش انا ندير حاجة بحال هادي. اش وقع بينك وبينه؟ ميساجات؟ عندك شي تاكيد؟ عندك شي preuve؟ Oui، عندي تاكيد، وريت ليها وما بحال ما داكشي جاها عادي. تقدري تقراي علينا شي message من الميساجات ديالو؟ غادي تزيد تعرف. خاصها تعرف، راه من حقك، لان هذه قصتك انت. واش حنا عارفين سمياتكم منين؟ واش حنا عارفين نتوما من مدينة جايين؟ ما كنعرفوا عليكم والو. ال dossier في راسك انت وفي راس اختك وفي راس داك القواد. بغيتي تعلمي هنا الدريات بهاد القصة ديالك باش بنادم يحل عينيه، مرحبا. بغيتي تخوي قلبك هنا باش تفيق هي من القلب ونزيد نشتف لنا على ريتها باش تفيق من القلبه، مرحبا. مخليين غدار ولاعبه انت معاه البينغ بونغ، دايرة ليه خاطرو، علم الله لاش. دابا المشكل فاش كنمشي عندها للدار كيبقى يجي عندي في الليل. Donc خليتيه يماري. ودابا غير جاوبيني، واش كتخلي دابا كنتي كتبلوكي وكتخلعي وكيبقى يقيسك، ياك؟ كنبغي نغوت حتى هي كاينه في الدار ما كنبغيهاش تفيق، وكتخليه كيبقى يقيسك باش هي ما تفيقش. كندفعو وكنقول له غنغوت عاد باش كيمشي وكيعاود يرجع عندي. دابا انت في دولة اوروبية، ياك؟ Oui. وساكته على جريمة محاولة اغتصاب. Parce que كاينين مشاكل كبار à part هادشي، كاين مشاكل كبار. شناهو كبار من انكم عايشين مع مخلويض ومتحرش جنسي؟ كبر من هكا؟ شنو هما المشاكل كبار كاع؟ اش كاين كبر من هكا ان واحد باغي يشرك الخواتات؟ شنو اللي كبر من هكا؟ عندها مشاكل معاها هي. شغل دبر الكرهه، اسمحوا لي كنخسر الهضرة، دبر راسها عندها مشاكل معاه. انت خاصك ديري ليه الشوهه pro max. دابا انت في دارها. شوفي oui. علاش كتمشي تباتي عندها؟ هي بسببها هي. علاش كتقصوني على الدار. لا، ما غنمشيش، انا قارية خدامه بالليل. ما لقيتي حتى شي كذبه كتمشي. حاليا ما بقيتش كنمشي. دابا سمحي لي، لا سمحوا لي عافاكم، ملي كل واحد كيعاود واحد خصو يتصنت. دابا انت واخا الدار كيعيطوا ما لقيتي، دابا حنا كلنا كنعرفوا الكذبة. شي 3 mois ما بقيتش نمشي. هضري لي على ملي كنتي كتمشي، ما لقيتي حتى شي كذبه فيك الرواح؟ كنت كنمشي. ما لقيتي كذبه خدامه بالليل؟ ملي كنت كنمشي كان كيجي عندي هكا، يخليها تنعس، كيخلي ولادو ينعسوا داكشي وكيجي عندي بقى يجرني. علاش ما كديريش الشوها وكتغوتي؟ ما كتقدريش، كتفريزي. خايفة ما غاديش تيقني. ولا تيقك صافي، ما تبقيش تمشي عندها وكبري الموضوع، شوهيه في العائلة وسالت سال الفيلم. حيت باش انا ما بغيتش نتسمى انا اللي شفت درت المشاكل. لا، هو اصلا كاين مشكل. انا كنت عايشه حياتي مزيان. شتي هادشي اللي عطا الله. ايوا هادشي اللي عطا الله، خصها تحل عينها. دابا انت مع متحرش جنسي اللي قدر ينوض وعطاتو خاطرو ينوض لخت مرتو، ودوك الوليدات ما كتخافوش عليهم ينوض لشي بنتو، ينوض لولدو، حيت انسان مضطرب. oui، انا قلت لك ملي كانت عندي 10 ans كان يجي عندي يبغي يبوسني. واو، ملي كان كتسمعوا عباد الله donc ملي كانت عندي 10 ans. ميرسي مالك. انا ديك الساعة ما كنتش فاهمه بصح. شوفي عافاك، stop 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 stop، عافاك صبري معايا الله يعطيك الستر باش اليوم نفكوا لك هذا المشكل، حيت انا نقدر نفهمك فهمتي، ولكن باش نخليك تستمري وما نكبروش الموضوع، لا، الموضوع خصو يكبر. دابا انت ملي كانت في عندك 10 سنين هي كانت déjà مزوجه وكان كينوض لك بالليل، ياك؟ oui، كان يلاه تزوج. واش في راسك بان ومني عافاك سمحي لي وقولي لي غير الصراحة، ملي كان كينوض لك بالليل اش كان كيدير بالضبط؟ دابا ولا فاش كانت عندي 10؟ ملي كانت عندك 10. ملي كانت عندي 10 كان كيجي، كنكون ناعسه كيفيقني، كيجيب ليا الحلوى دانون داكشي، كيبقى يجي عندي كيقول لي بوسيني من هنا بوسيني من هنا. انا كيجيني داكشي normal حيتاش حيت طفله. كنت صغيره، كان كيجيني normal انني نبوس شي حد ولا. c'est normal، ما يمكنش تحكمي راسك. عافاك حبيبه، انا غنسميك خديجة. شوفي غنسميك خديجة، راه ما سميتهاش خديجة. شوفي الله يعطيك الستر، اولا ما غاديش تلومي راسك على ملي كانت عندك 10 حيت كنتي طفله، راه اي واحد غادي يقول لك عطيني بوسه جاب لك دانون غيوقع هادشي. d'accord، كملي لينا، استمر هادشي شحال ديال الوقت؟ في داك الوقت صافي حبس. après منين كبرت شوية. شحال تقريبا من الى؟ 20 ans 24 ans. من 10 سنين حتى ل 20 ans 24 ans فين ما كتباتو معاهم كينوض لك؟ non، حبس هادشي من 10 ans حتى ل 20 ans 24 ans، عاد رجع هادشي. نعم ولي ولي صاحبي. المهم de toutes les manières في كلتا الحالتين c'est très grave. منين وصلت ما بين 20 ans 24 ans كان يقول لي des mots هكا ديال بين جوج مزوجين، بين جوج مصاحبين، انا بيني وبين والو. بحالاش؟ كان يصيفط لي des vidéos يقول لي des mots، كان يصيفط لي des vidéos ديال وحدات زعما عندهم داكشي كبير، وصيفط ليا ويقول لي، وكان يصيفط ليا يقول لي مسحيهم عندك شي واحد يشوفهم. كيصيفط لك فيديوهات ديال porno؟ non، ماشي porno، mais لابسين بصح بحال ما لابسينش. وانتي وصلك دابا على 24 عام وصلك داك الشيء وبقيتي ساكته؟ oui. بعدا شوفي، بعدا كتعترفي، شكرا، بعدا كتقول راك غادا معنا دقه دقه وما قلتي. انا معترفة انني سكت على هادشي. سؤال، عندي واحد السؤال، واش كنتي مربيه عليه شوية الكبده عزيز عليك وكتحني فيه؟ oui، حقاش من la famille. لا ماشي حتى من la famille. كان هادشي عندنا عادي زعما، تاعنا قدام العائلة كلشي ما بين كاع. donc لا بلاتي عافاك، donc كان عزيز عليك، عندك معاه واحد la relation د الحنان، ياك؟ oui، عزيز عليا، donc ما تقبلتش انه زعما يقيسني. d'accord، OK، وهو اللي عاونك باش تلحقي عليهم لاوروبا، ياك؟ non، ما عاونش نهائيا. D'accord. وختك ملي كتحتاجك دابا في اوروبا كتقول لك عافاك اجي باتي معانا، وكتباتي معاهم وكينوض لك ثاني بالليل. Oui. D'accord. واختك اش قلتي لها؟ اش اعترفتي لاختك مؤخرا؟ وريتها des messages، قلت لها شوف شنو كيقول ليا. كيقول لي اجي، كيصيفط لي في الليل، كيصوني ليا، كيصيفط ليا plein de messages، 14 messages. كيقول لي كنقول لها قراي شوفي، كيقول لي اجي ندير لك مساج. وريتها حتى لختي وقالت لي كون يدير مساج يجي يديروا لمرتو بعدا. اختك من دوك العيالات اللي ما عندهاش مشكل، فهمتي؟ كاينين بزاف دايرين بحال هكا، كاين اللي غتقدر في راسك اختك من النوع اللي تخرج وتخليهم بوحدهم. شكرا مالك، merci pour les cadeaux ديالك حبيبه، ميرسي. اختك من نوع option قواده، تقدر مهلوكه وما عندها كاع وما عندها خاطر وكتقول اللهم احسن يشد اختي ولا يشد شي وحده برانيه بعدا غير اختي. اختك كتفكر بهذا الاسلوب وبزاف دايرين بحال هكا. اختك خاصها الحبس وهو خاصو الحبس وانت خاصك الرعاية النفسيه. Des fois كتكون ناعسه ولا كتكون في الحمام، صافي كيجي عندي كيبغي يعنق، كيبقى يقيسني. وانت ما كتقدريش تدفعيه وداك الشيء حيت عزيز عليك. كنصرفقو وكندفعو. وكترجعي عندهم عاوتاني. كيبقى يشدني ويحكمني، كيبغي يحكمني باش وكتعاودي ترجعي عندهم. المهم اخر مرة وقع قاسني بيدو، قاسني من منطقة حساسة بيدو. من تما داك النهار شنو وقع؟ انه انا ديك الليلة فقت الصباح كنت غنمشي في حالي، قلت اختي غادي نمشي في حالي. هو شنو بقى كيدير؟ كيصيفط لها des vidéos حبيبه ديالي، كيصيفط لها les messages باش يعرف واش قلت لها انا شي حاجة ولا لا. واش هي بقات هما ما بيناتهم زعما هادشي ديال كل نهار يبقى يصيفط لها حبيبه كيديروا normal. Alors ملي بقى كيصيفط لها هذاك بقات كتوريني كتقول لي ما عرفتش مالو كيصيفط لي هادشي، جات غريبه. شوفي اختك عارفه وكتفضل اللهم احسن يتسلقط على اختها ولا يمشي عند شي وحده اخرى. اختك مجرمه وهو مجرم وانت خاصك الرعاية النفسية حيت ما فاهمه والو، حيت فاهمه وما فاهماش، حيت دابا تخربقوا لك المواره كاملين. اختك خاصها الحبس وهو خاصو الحبس حيت مضطرب و un prédateur sexuel. ملي كان كيقيسك على 10 سنين، انا je ne sais pas هذوك الدراري واش كينوض لهم حتى هو بالليل، حيت انا عندي des témoignages ديال البنات كينوضوا لهم باواتهم بالليل، كيهضروا معايا privé في les appels privés. شحال من وحده اعترفت لي باها كان كينوض كيبقى يقيس فيها يقيس فيها يقيس فيها حتى كي jouit. والدريه ومن بعد قالت لي هاد البنيته، قالت لك tellement وبدات كتكبر وبداو كيكبروا لها les seins et tout، وبقى كيدير la même chose، وهي بقات كتبقى دير هكا حتى هي كدير راسها ناعسه alors que فايقه. علم الله بدوك الوليدات اللي عنده في الدار دايز عليهم. Oui، حتى انا كندير des fois كندير راسي ناعس باش ما يجيش عندي، mais هكا كيجي ويبقى يقيس، كنقول بعد مني خليني الناس. ولكن دابا بعد مني خليني الناس، وفي نفس الوقت كيصيفط لك الميساجات وكتبقاو تصيفطوا les vidéos. Non، دابا ما بقاش عنده نمرتي وانا ما بقاش عنده. ما كنهضرش على دابا، ولكن لعبتوا لمدة سنين وسنين نتوما كتلعبوا هذا اللعب الحامض. Non، تكررات ملي كنت صغيره، وقعات 10 ans après. منين كبرت ما بين 20 ans 24 وقعات pas mal les fois. اليوم شحال عندك قلتي لي قبيله؟ ما بين 20 ans 24. دابا شحال عندك؟ ما بين 20 ans 24. Donc هادشي وقع مؤخرا. Oui، غير مؤخرا. Voilà. دابا 3 mois. واخا، دابا عندك شي سؤال ولا شنو بغيتيني نقول، شنو نطلب منك؟ Oui، انا هادشي ضرني في نفسيتي بزاف، ما قادراش نقول ليها والو. خاصك تقوليها لها، ولكن راه هي في راسها كلشي حبيبه. اختك من القوادات pro max، اختك في راسها كلشي. ما يمكنش يكون في راسها. لا، في راسها، خاصك تقبلي ان اختك لا، ما يمكنش. في راسها. ها انتم عافاكم قراي les commentaires، واش كيبان لكم بان اختها في راسها او ما في راسهاش؟ حنا نقراو les commentaires. Malheureusement تبلوكاو لي les commentaires في انستغرام، نقرا les commentaires في يوتيوب وتيك توك. تيك توك كتقولوا في راسها او ما في راسهاش. تيك توك الاغلبية كيقولوا في راسها. يوتيوب كيقولوا الاغلبية كيقولوا شوية كيقولوا يوتيوب الاغلبية كيقولوا ممكن. منى كتقول لا، حسن كيقول لا. OK، elle a compris mais elle veut pas l'admettre. ممكن تقدر تكون elle est dans le déni. تيك توك اش بان لكم؟ Oui. واخا دابا اش بغيتي دابا؟ اختك راه غتساق الا قالت لك واش داكشي بصح اللي قلتي لمايا، خاصك تقولي لها اه. خاص الموضوع يكبر، خاص كلشي يسيق الخبار، لان داك السيد هادي سنين منين ناض لك وانت عندك 10 سنين كان خاصو يكون تفرق من العائلة ديالكم. كتسمعيني؟ Oui. راه كارثة هادشي اللي طاري، راه خاصك تاخدي بعين الاعتبار ان هادشي راه ما كيخصوش يكون. انتي طحتي في واحد le piège كيطيحوا فيه بزاف ديال الاطفال اللي كيكونوا تقاسوا في صغرهم، كيترونوا ليهم المفاهيم ديال العلاقات. انتي tu es une vraie victime ديال un prédateur et un مضطرب جنسي. انا ما متقبلهاش حتى بعقلي، انه زعما بقوة ما عز عليا ما متقبلهاش. راه ما عزيزش عليك حبيبه، راه عندك اضطراب نفسي، خاصك تمشي عند شي psychologue، حيت تقاسيتي وانتي عندك 10 سنين. ما كيكونش عزيز علينا شي حد حقيقه. Normalement شي حد قاسك في طفولتك ما خصوش يكون عزيز، خاصك تعرفي بانه انسان très dangereux، هذاك انسان خطير، normalement كيكون في الحبس. ما كنقيسوش الاطفال، ما يمكنش يكون شي حد اللي تجرأ يقيس طفله وهو adulte وبوسيني وهادي، ما يمكنش يكون عزيز عليك. عندك مفاهيم غلطه، خاصك المساعدة النفسية باش تقادي الافكار ديالك وتقبلي هادشي اللي وقع لك، d'accord؟ انت راه ما عندك حتى شي، شوفي، حيت démarrيتي بواحد الكارثة تكتبت عليك، d'accord؟ Démarrيتي donc اي حاجة وقعت من بعد tu es une victime. شي واخا تقولي لي كنعشقو، كنحبو، نعست معاه، فرضا، واخا انا عرفت هادشي ما وقعش، mais فرضا تكوني دابا كتعشقيه وكتموتي عليه وكتحبيه، ما نقدروش نلوموك لان باش انا حاليا المشاعر اللي عندي مجيتو انني كنكرهو لواحد الدرجة ما تخيليهاش. كتكرهيه وفي نفس الوقت عزيز عليك، في نفس الوقت عزيز عليك، حيت كتكرهيه غادي تمشي للكوميساريه وغتفرشخي الفيلم في العائله. عندك واحد الصدمة خايبة بزاف لانك تقاسيتي في طفولتك. انتي tu es une vraie victime، يعني كتكرهيه وفي نفس الوقت عزيز عليك. واخا تكوني كاع طحتي معاه، انا ما نقدرش نلومك، لا انا ولا بزاف الناس، لان المفهوم de démarrage في حياتك intime بدا بواحد الطريقة غالطه، والمسؤول رقم واحد هو المجرم. شي راه واخا قبيلة خاصمت عليك شويه. واحد المرة كنت معاها في الدار وقال لي نوصلك، وهي كانت عارفه، وطفى التليفون وكلشي. Voilà. كنقول انا كنتسنى، كنقول لها صوني عليه، كتقول لي طافي التليفون. شوية هو يجي عندي، نوصلك للدار، بغى يدخل معايا بالسيف وانا ما بغيتش ندخل. عارفه عارفه. ها les amis اللي قالوا ما عارفاش، عارفه. بحال انا كلي زعما بما فيا، بخيوبيتي، بفورمتي العوجه وداك الشيء. كنت شحال هادي كنعرف واحد السيدة مصيفطه ليا راجلها يدير ليا الشيفور وما كتعيطش، و بلاتي ندوزو هنا نجيب واحد اللعيبه، وبلاتي ندوز ليه ناخذ واحد اللعيبه، واش بغيتي ناخذ لك معايا هادي، فهمتي؟ داير ليا الشيفور. وفي نفس الوقت تخيلي ان كتعرفي une femme mariée مصيفطه لك راجلها يدير لك الشيفور، واحد la conjoncture في شكل، وما بغيتش حتى داك ما بغاش نتقبل. وعاد دازت الوقت وجابوا لي اخبار كتقود لراجلها، زعما عطاتو فرصه، قالت لها الا بغيتي مايا ها هي. انا غنقول لها ها انت، ها هو جاي فلان باش يجيبك عندنا من بعد، راه كنتسناوك، ها هو جاي يديك، ها هو غيجي دابا يديك. لا، بلا ما تاخدي، ما تاخديش الشيفور، لا لا، بلا ما تسوقيش، لا لا لا، هو يجي يديك. هاي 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 على التفتح. مرة وحده. والراجل، شوف الدريات، والراجل باغي، ما عرفتش كان باغي يدير، نمشيو هنا، خصاتك هادي، باغي هادي، نجيب لك هادي، بلاتي نوقف هنايا، خاصني شي حاجه، لقاني ما شاداش، فهمتي؟ ما شنو انا شيفور، مرحبا، point A point B. وعاد من بعد قلت لكم دارت الظروف حتى سقط الخبار بان مولفه تقود ليه، تقود ليه بخاطرها، بذوقها هي، فهمتي؟ هي تقول اه. دابا سمعي لي نقول لك جوج كلمات. اول حاجه قلت لك مرة وحده كانت سولاتني، قلت لي علاش ما كتبغيش تجيني؟ ملي ما بقيتش نبغي نمشي عندها، قالت لي واش دار لك شي حاجه؟ قلت لي واش دار لك شي حاجه؟ هي عارفه، هي بغات تعرفك واش غتقولي ولا ما غتقوليش. اختك انسانه خطيره، اختك انسانه عارفه وكتنوز عليك، مستعملاك. وهادشي جاري في المجتمعات كاملين، بالاخص في المجتمعات العربيه. كتفضل يدريبلي مع اختها ويعبس في اختها وما يمشيش عند البراني، المهم غير اختك هذيك. بغات تقلقلك. اش ما بغيتيش تجي بغات تقلقلك. فين واصله؟ فين واصله بك؟ فهمتي؟ قلتي لها الميساجات، قالت لك لا لا كوني دير شي يبقاو كتبوها عليك احبيبه. والله غتقول لها قاصني، تقول لها عادي بحال خوك، وراه كابره قدام، ولا راه كان كيقاسني انا عندي 10 سنين، بحال بنتو بحال ولدو. كتنز حبيبه. انا كنتمنىها الحماره القوة الخريه ديال اختك تكون كتفرج، d'accord؟ خاصك توعدي. Alors هو دابا عنده ما بين 40 44. Bien sûr bien sûr، واضح واضح حبيبه. للاسف راه خاصك تفرشي هادشي في العائلة. خاصك انا نقول دابا الراي ديالي انا باش تبداي رحله العلاج، اول حاجة خاصك ديري هي غتجمعي ال groupe، غديري groupe واتساب فيه كلشي، وغتصيفطي les screenshots اللي كان كيصيفط لك، وغتعاودي وصيفطي لهم هذا ال live، قولي لهم الدقيقة 90.38، الدقيقة 90. Les screenshots ما بقاوش عندي. علاش؟ Parce que بدلت التليفون، داكشي كامل اللي كان في داك التليفون ما transférميتوش لهذا، formatيت. De toutes les manières، هادوك العائلة اللي عندك وديك الحماره ديال اختك، واخا تعطيها les screenshots، واخا ديري، واخا وصلني واحد الواتساب في شكل، واخا تصيفط لها screenshot ما يتيقوكش. خاصك تفهمي بان في المجتمعات ديالنا حنا في المغرب بعدا، تي راه واخا تقول لهم شي حاجة ما غي واش غديري؟ على ما حنا غنشتو الشمل. راه كانت صغيرة قالت لك انت كتحلمي، عزيز عليك، عزيز عليك عمو فؤاد، ياك؟ غا كنتي كتحلمي، غا كنتي كتحلمي، فهمتي؟ غير ردوها لك بحال هكا. سيري سيري ويلي، والراجل بوليداتو غيكون كيصلي وداكشي، ياك؟ الو؟ Oui. واش كيصلي وداير داير فيها متدين؟ Non، ما كيصليش. ايوا مزيان، بعدا فايت عليه الصلاة، ايوا لاباس. فهمتي؟ نقول لك ها كنتي صغيرة وكتحلمي حيت عزيز عليك عمو، عرفتي؟ عزيز عليك عمو. لا لا ما دارش لك، هي كانت بداو لصقوا فيك، كنتي خفيفة، انت اللي كنتي تبوسيه، غير ردوا لك كلشي. ولكن خاصك ديري هادشي، خاصك تشوفي توقعي، سمعي لي، خاصك تعرفي بان واخا تحطي لهم جميع الدلائل ما غاديش تلقاي le soutien من عائلتك، غتلقاي le soutien في الجمعيات، غتلقاي le soutien عند هكا دخلي ل des groupes ديال البنات في فيسبوك اللي كيهضروا على هاد المواضيع، كاينين des groupes زوينين كيهضروا على هادشي اللي وقع لهم هكا. مايا pourquoi ramener la prière؟ Merci محمد رضا الحبيب. Pourquoi ramener la prière؟ Pardon، حيت الاغلبية ديال هاد ولاد الحرام ils utilisent l'aspect religieux comme couverture، معروفة هادي، فهم؟ بلا ما تبقاو تقرصوا، فهمتي؟ انه pourquoi tu parles de la prière؟ Pardon، اش قلتي؟ هي كدير كنشوف كلشي قدامها، كنقول واش ما يمكنش، ما شايفاش هادشي اللي راه يدير. شايفه حبيبه، شايفه، سمعي. عرفتي ملي كنكون مثلا كاينين انا وولادو بوحدنا في الدار، كنكون دايزه كيضربني بيديه اللور، فهمتي؟ ديك اللعبة ديال الغدا وضربك من اللور. Alors واحد المرة كنا كنتعشاو معاها، نط انا نحرك يديه، انا هربت، هي شافت انني انا هربت، هو غير بغى يهز شي حاجة من الطبلة، انا بقوة ما كنحملش هذيك يضربني من اللور، فهمتي؟ كحزت وهي شافت هادشي. كاين شي حوايج قدامها شايفاهم. Merci les filles، الله يحفظكم، شكرا pour les cadeaux. Mais عقلي تيقول لي مستحيل تكون عارفه، كنقول انا مستحيل le déni حبيبه، هذيك غير الصدمة ديالك، هذاك غير سميتو le déni. Le déni شنو هو le déni بالعربية؟ Le déni هو ما كتقبليش واحد الواقع، كتكون الصدمة tellement كبيرة وما كتبغيش تقبلي واحد الحقيقة، واي حاجة قلتيها راه جات معاك حيت تقاسيتي وانت طفله. دابا سمعي ليا، عندك جوج بعدا. اولا ما خاصكيش تعاودي تحطي رجلك في ديك الدار، الا عاودتي حطيتي رجلك في ديك الدار الله يسمح لك. ثانيا خاصك ديري groupe عائلي وتجمعي الحزاق كله فيه امك باك الخوت العائلة كاملة، غتجمعيهم وغديري فيديو ولا audio تقولي الحقيقة، وعارفه بان راه حتى حد ما غيتيقك وغيسخطوا عليك وغيجريو عليك من العائلة. وهادشي اللي بغيت، حياتك كتبدا كانسانه منفردة بعيدة على هاد العائلة، على هاد العائلة العره اللي شابعه vices، ما عندك ما ديري بهادشي. Mais انا mes parents حنان فيا بزاف. ايوا خاصك تقولي la vérité، tu dois dénoncer. ما كنسكتوش على المغتصبين وعلى هاد les prédateurs sexuels، ما كنسكتوش على اللي كيبغي يشارك الخواتات، ما كنسكتوش على هادشي. خاصك تتقبلي ما هاد عشتش الهضرة في اللي عائلة كنقول. خايبه، عائلتي stable ومزيانين. اذا خاصك تقولي لهم الا عائلتك stable وكيحنوا فيك، راه خاصك تشدي امك وباك وتعاودي لهم هاد الحقيقه. خاصك تقولي لها الحقيقه. ثقي بيا، الا ناس مزيانين غادي يساندوك، وإلا عائلتك ناس ما مزيانينش غادي يردوا لك اللومه، وهذه هي بداية حياتك الجديده. صافي، au moins عرفتي ان هذوك الناس ما لايقينش لك واخا والدينك. الا لقيتي le soutien ديالهم، هذاك هو الشيء اللي كنتمنى لك انا من قلبي ومن خاطري. ولكن خاصك تقولي la vérité، انت مجبرة تقولي la vérité. هادشي هو اللي ما قادرش انا ندير، خايفة ما تكونش عارفه وانا ندير مشاكل. وحتى الا ما كانتش عارفه خاصها تعرف، وخاصك ديري هذا المشكل، لانك ساكته على مضطرب جنسي خطير، لانك ساكته على pédophile قاسك على 10 سنين. خاصك تقولي. راه هادشي علاش كيبقاو الوحوش كيتكرفسوا على الوليدات في العائله، حيت انت ما دويتيش. انت راك في اوروبا، راك ماشي في شي دوار ورا الجبل تخافيه يصفيها لك. ونقول لك حتى كاع يصفيها لك على الحق، تمشي وانت فرحانه، au moins tu as dénoncé شي حاجه، au moins درتي حد لواحد الكارثه. Mais il faut aller jusqu'au bout. ما قدرتيش يا حبيبه، راك في اوروبا، راه عندك الرعاية النفسية وعندك les psychologues، سيري شوفي اش غيقولوا لك. ولكن راه خاصك تعلمي امك وباك، خاصك تقوليها لهم، وما خاصكش تبقاي تحطي رجلك تماك. وانا منك راه خاصك déclarer، ولكن ماشي مشكل، انا عارفك ما غتقديش على هادشي، بشوية عليك. هضره الحق هي هادي، وانا مقتنعة بهاد الهضرة اللي كنقول، ياك؟ فكري وعرفي بان هذا الخوف اللي فيك ما هو هو من حقك تخافي هكا، حيت انت نعاود نقول لك تقاسيتي الموازين ديال la logique مشاولك. خافي، ولكن protéger les autres enfants. Oui، لحقاش في 10 ans كنت كنقول يمكن هادشي normal. Après فاش كبرت وتعاود هادشي قلت لا، داكشي اللي كان يوقع ماشي normal. D'accord، دابا l'étape الجايه، الا بغيتي تحسي بالافتخار، ولا بغيتي تبداي في طريق العلاج، وبغيتي تبداي في طريق انك ترتاحي، خاصك تفرشيه. واخا ما يتيقوكش، واخا تشتت، واخا ما عرفت اش يوقع، خاص ملي كيكون بيناتنا un pédophile ولا شي حد اللي كيدير هادشي، خاص كلشي يعرف. هذه هي المهمة ديالك. يوقع اللي بغى يوقع من بعد، حيت راه واقعين كوارث وانت ساكته على هادشي. انا خايفة هي تطلق. ماشي وخايفة شغلك. والديا خاصها يمرضوا. تطلق، ما غتطلقش، باش نقولها لك ما غتطلق. خايفة والديا يمرضوا، يلعبوا هادشي. خاصهم غير يمرضوا، خاص كلشي يمرض باش من بعد كلشي يبرا، إيه؟ خاص كلشي هادشي يوقع، oui. ما يمكنش لك تبقاي هازه هادشي بوحدك، ما يمكنش. خاص هادشي تعرف، راك ساكته على مجرم. واش دابا انت تشوفي جريمة وتسكتي عليها؟ دابا انا لا. نكون غاده ويبان لي واحد السيد شاد بنيه صغيرة كيقيس ليها في قزيبته، ونمشي بحال ما شفت والو، tu واش غادي يعجبك الحال؟ غتقولي يا لا. مايا مزيان اختي مايا اللي سكتي، ياك؟ غادي تقولي يا مزيان اختي مايا اللي سكتي. لا. دابا مثلا غنكون ناعسه في الليل وغنحل عيني وغيبان لي راجل خالتي نايض البنت، بنت خالتي وحده اخرى صغيرة عندها 10 سنين، وغندير هكا ونسكت، نقول انا مالي، نصدق مطلقين اويلي وخالتي فيها السكر تصدق ميته، مالي. غيعجبك الحال هادشي اللي كنقول؟ لا. الا شي حد غادي يموت راه مكتاب ليه يموت، ماشي يا قلت يا ما قلتش. والا مات شي حد الله يهنيه، هي جوج. ولكن تبقاي ساكته على جريمة ماشي من حقك. انا عارفه بلي اختي فاش كتكون ناعسه ولادو ناعسين، لو كان عطيته فرصة في داك الليل وهما ناعسين هادشي ماشي والله هضره. ما يفلت. شوفي دابا هادشي اللي وقع وقع، ما تبقايش تردي اللومه على le passé. كنتي صغيره، دابا انتي عندك 24 عام ولا 25 عام وكتهضري معايا، انا عندي 40 عام طايحة سناني في هاد الكوارث. الهضرة اللي كنقول لك هي اللي خاصها دار، واخا تنطابق السما مع الارض. هذا هو المشروع رقم واحد اللي عندك في حياتك، ولكن واسع النظر. هي تكملي حياتك بافتخار انك بينتي للعائلة الحقيقة ديال pédophile وانسان خطير مخشي بيناتكم هاد السنين كامله، ولا تبقاي هازه هاد الحمل كله في قلبك حياتك كامله. وثقي بيا، مع السنين غدوز غتكرهي راسك اكثر كره، ما تبقايش تقدر تشوفي راسك في المراية حيت سكتي على جريمه. دابا هو ال live مسجل، عاودي شوفيه على خاطرك وفكري بشوية عليك. صافي، الله يفاجئ. Merci beaucoup. الحل بين يدك الزوين، الحل بين يدك. ثقي بيا، هادشي اللي قلت لك غادي يفاجئ لك. والديك راه كيف ما بغاو يكونوا، راه هما censés، هما اللي خاصهم يتصنتوا. راه انت اللي خاصك تحطي الراس عليهم، ماشي انت تقولي لا ما نقولش لهم باش ما نفقسهمش. كلشي تفقس، كلشي تفقس، كلشي مرض، كلشي تفافى، ما عندناش مشكل. D'accord، يلا سيري حبيبه، bisous. Merci beaucoup. Bisous, bon courage.